بالقانون، جاب معاه الميزان، شاف style غريب، قال هادشي ماشي مقبول. كلمة قدام الناس جرح خلاها جرح في فيسبوك ولات حديث الناس. آه يا تحسينة، شعلتي العافية في ال social media. 14 صديق كبر ولات حكاية فضيحة، حكاية وصلت بعيد في العالم، ترقي والقال في مواقع التواصل نايضة، والناس زايدين في التعاليق، ناس تزيد اللقطة تبدل الحقايق، والموجة كبرت بزاف بقات عندو عوائق. آه يا تحسينة. احنا وصلنا اختي ميمونه، يلا مرحبا بك. انسني انزل. يا ربي. سيدي اختي، شكا كتشوفي ليه؟ عاد تنشوف فين ساكن انت وصافي. ها انت شوفي، ها الجردة ودي العمارة اللي كريت فيها. الله يا خويا الله، كنتي مدير قداش هو في الثانوي، عاطينك فيلا على الجردة ديالها كيجريو فيها الخيل، ودابا ساكن ليا في باطيمة. اختي ميمونة، المدينة زوينة، وشتي ال appartement اللي كريت؟ ايه زوينة غتعجبك. يلا دخلي دخلي. لا باين قال لك لا. مرحبا بك اختي ميمونة، دار دارك. ترحب بك الجنة اخويا. شوفي الدار كريهة مفرشه واجدة، كل شيء مزيان. ما بيهاش. وبيتي فين هو؟ اجي تبعي. انا اختي ميمونة، هذا بيتي وهذا بيتك. انا اختي ها البيت ديالك، كل شيء مجهز، غير هو انا غنحيد هادشي اللي مدايرينو وغنجيب لك الفراش اللي تشهات نفسك اختي العزيزة. جعفر، شتي هذاك الفراش اللي تشهات نفسي شريه للمراة اللي غتزوج بيها، اما انا فين ما كان نرقد. ونزيدك انا راه ما نطولاش عندك هنا، انا راه جيت هاد يومين هنا نبرك معاك شوية، لحقاش نوضت مع داك المسخوط ديال الراجل فاطمة بنتي، وغادي نرجع لمحالي، مالي انا غنطول عندك هنا يا ويلي. الله يحسن عوانو هاد الراجل بنتك نيت. دويتي معايا خويا؟ لا لا، بغيت نقول زعما الله يهديه، الله يرد به. يا ربي امين اخويا، يا ربي دعي معانا، الله يغلبني عليه انا وبنتي مفرعن اخويا، مفرعن مفرعن. امين امين اختي. ودوزي دوزي دوزي ترتاحي في الصالون. ويلي انا ارتحت، واش تسطيتي ولا هترتي؟ تدري خصني نمشي ندخل نطيب ما ناكلو. زيد وريني الكوزينة. يلا هو الاول، ها هي تفضلي. انا با فؤاد مع هاد les crèmes اللي درت ليك طلعت لك la coupe ناضيه يا معلم. متاكد ما نسيتي حتى شي حاجة؟ لا وتقول عرفتي مع هاد la coupe غتمشي ليسك والله ما يعرفوك يا حبيبي. انا يتوب يتوب يتوب، بلاش نحيد لك. صافي ناضي؟ ناضي كناضي، الصحة والراحة. يلا تخلي في راسك. الله يحفظك. ما تغبرش. الوليد تفضل. واش معايا انا؟ معاك انت، راه كاين انت بوحدك. تفضل. انا راجل حسن. مرحبا مرحبا. حسن ديال الوالدين العادية. عاودي ماشي مشكل، مرحبا. وراه كنخلص غير 400 ريال. ماشي مشكل، ماشي. قوليها و moustache تحيد وتخليه؟ لا ال moustache ما تقربش ليه، الشارب عنوان الرجولة. ماشي مشكل، تفضل اجي. يلا بسم الله. مرحبا تفضل. يلا سلمي لي على البنوته. يلا حبيبي bye bye. الو سعيد. الو مدام. كاين شي خبيرة؟ ولا والو، القضية ناشفة مدام الكحت. كيفاش ما كاين والو؟ وراه شتي القناة ديالنا بدات كطيح، وخصك اصاحبي تجيب لنا. ولا ماشي هكا، واه وكتضل تدور في الزنقة على والو. لا مدام راه ماشي كندور على والو، راه كاين واحد جوج مدابزين. دخلت عليك بالله، جوج مضارب معروفين. ولا مدام غير واحد جوج مشاش مدابزين، وقلت زعما نصورهم ونديروا عنوان زعما القطط الضالة ما كاينش اللي كيديها فيهم. جوج مشاش. سير سير، ضحكك ديما حامض. سير صافي، سير تخدم، جيب لنا شي خبيرة. يلا سير سير، الله يعاونك. مشاش مضاربين باسل. ماما. اهلا ولدي الزين. Ça va؟ Ça va حبيبه، كي درتي؟ الحمد لله. هاي يا تفركيس. كاين الفرق ياك؟ بزاف. قلعها ماما الحسنة شحال طالعه؟ عندك الجامعة تكون شي 20 درهم. شحال؟ 20 درهم ولا اقل. ماما كدير من نيتك 20 درهم؟ ماذا شحال بغات تكون؟ هاد الحسنة لالا طالعه ب 100 درهم. 20 درهم. واش كتهضر معقول؟ والله العظيم كندير بصح. ويلي، وكون جيتي عندي نصاوبك احسن من عطيني نعم 50 درهم ولا هذيك ال 20 كاع. قولي لي اش بالك هاد la photo اللوحة في story عندي statut؟ جات زوينة والله الا فكرة باش تبك يشوف عينيت يسحب لي انا ما مهلياش فيك. والله العظيم الا فكرة واعرة، برافو عليك. ماما. علاش ديما خاصك تدخلي با في الموضوع؟ ما فهمتش. واش طلقتو داكشي اللي بيناتكم ساليتوه؟ ما كاينلاش ماما. ياك انا اللي وليدي خدمت عليك وتعذبت عليك. اييه انت اللي ربيتيني وقريتيني وما عاد شنو درتي ليا باش هذاك الراجل اللي هو با يشوفني كيفاش وليت ويندم. هادشي حفظتو اماما، حفظتو. نوض بعد مني، نوض بعد مني، عطيني اتساع. صافي كنضحك معاك. حيد بعد مني. صافي قولي لي اش كاين؟ اش بان لك ندير شي حوار مع داك سعيد في القناة ديالك على التحسينه ديالي؟ والله الا فكرة، عندك الحق، برافو عليك. نيت القناة ديالي انا راه طاحت والله الا. نوض نوض، انت راه ولدي بصح. كدوي بصح ماما؟ تيقتي انت؟ علاش؟ حوار وعلاياش على الحسانه اش كت مالاش فيها؟ بعض المرات كتندميني يا ماما. شوفي كاين ما يتكال. كاين ما يتكال. تعطيش عليا فيا الجوع عافاك. صافي سير سير، وما تنساش نلوح هذاك الفيديو. كاين لا فيديو لا والو ماما، نوضي عطيني ناكل عافاك. سير، التفاهة هي اللي صالحه، نلوحوا اي حاجة راه الناس كتبعها. ودير المعقول، لا شافوا لك شي واحد. الله يلا قالك التفاهة. شد الصداع، شد الموسيقى. بلاتي الصداع عند الجيران، كنظن هادو اللي فوق منا. غنشوف. الله الا عندك الصح اللي الفوق، ولكن واش اللي فوق منا ولا اللي فوق هادو اللي قبالتنا؟ انا طالعه عليهم. نيم غميتك. اش بغيت المرا؟ باغا ندخل القهوة، باغا نقصر، باغا نفوج. اشنو؟ انا مرا كبيرة ما نعرفش الموسيقى. فين هي مغميتك؟ واش انت حنا كنتي ما لقيت. المرا شنو كاين؟ ما سمعتكش. فين غادا؟ وما سمعتكش. اش بغيتي؟ ما كنسمعكش. فاتن نقصي لي ديك الموسيقى. انا سمعتك دابا. شو بغيتي؟ بغيت نقصر. واش دايرين هاد الموسيقى ودايرين الفيشطه في داركم ما تعرضوش علينا؟ طالعه نقصر ونفوج على قلبي. ياك ولا هذا كوري؟ المراة هذه دار محترمه. هي محترمه؟ ويلي ويلي ويلي، سمحي لي، محترمه والاحترام عندكم عم شتت. الناس اللي الدار محترمه يديروا فيها الموسيقى في السماء وفي الارض. ها ما خممتو في ناس مريض باغي يمشي للخدمة مع الصباح، باغي ينعس. الشريفة واش نتوما جيراننا ولا شنو؟ اي انا الجاره اللي ساكنة لتحت، خويا هو جعفر. ومتشرفين وقوليها من الاول. سمح لي خالتي، غلطه دارت. راه ماشي عيب ديري الموسيقى، ولكن ديريها على قد ودنيك، تسمعي انت وحدك، ماشي يسمعوا معاك الجيران اللي الفوق واللي لتحت واللي في الدرب الاخر. راه ديري الصناتات في ودنك. والمسامحه لاله، المسامحة دوزيها دوزيها. ها هي دايزه. الله نمشي للمعوده. لا لا غنعاودوها. شفتي يا فاتين، شتي كديري المشاكل مع الجيران، مش حشومه عليك. صحيح يا ماما. تبقى تعاوديها وتشوفي. لازم لازم لازم. شوف شوف. فؤاد، شوف معانا صاحبي. السلام عليكم. السلام. واش ما قارينش معكم في حصة؟ لا، حنا غنمشيو دابا. غتمشيو دابا. واش هاد الحالة اللي دايرين في ريوسكم؟ ها اولدي اولدي، الحالة اللي داير في راسك، اش داك العرف ديال الهدهد اللي داير فوق راسك؟ انت كضحكي. جبتي الوزره ولا ما جبتيهاش؟ ما عنديش. ما عندكش. السروال مقطع وانت السروال مقطع. اش داير في ودنك؟ voilà طانكا هذا السي. طنقه. سيروا بدلوا عليا هاد الحالة، ديك الساعة جيو تقراو، وانت حيد هذاك الحسانه ديال الهدهد. السي رشيد، السلام عليكم. سي جعفر، كيف الحال؟ السي رشيد، شد تسيب في المؤسسة؟ تسيب؟ ما كاينش تسيب لا والو سي جعفر، امور بخير وعلى خير، التلاميذ مزيانين، القراية غادية مزيانه، كيفاش تسيب؟ ما كاين لا بخير لا على خير. مجموعة ديال التلاميذ لقيتهم كيتداوروا، ما داخلينش الاقسام ديالهم، زيادة على ذلك كل واحد داخل داير اللي بغا. ها اللي مداير حسانه ديال الهدهد، ها اللي مداير طانكا، ها اللي لابس سروال مقطع. الدريه ما جايباش الوزره، ما يمكنش تسيب هذا. السي جعفر الله يهديك، ما كاين لا تسيب لا حتى شي حاجة. خصك تعرف بان الدراري ديالنا كيخرجوا على راحتهم، كيلبسوا اللي بغاو ويديروا اللي بغاو. زيادة على ذلك حنا مؤسسة حره. مؤسسة حرة ولا مؤسسة عمومية كتبقى مؤسسة تعليمية. حنا مؤسسة تعليمية كنقريو التلاميذ وكنعلموهم الأخلاق وكنربيوهم. ما يمكنش كل واحد يدير اللي بغا. شوف الله يخليك، من هنا وجاي غدير واحد الإعلان بمثابة قانون داخلي للمؤسسة. خاص التلاميذ يلتزموا من ناحية الشكل والهندام، يكون لائق. اللي ما دارش هاد الشيء ما يبقاش يدخل القسم. فؤاد دوي معنا صاحبي، مالك معصب؟ الو؟ لا بالعكس، ما معصب ما والو. ما معصب ما والو. ما سمعتيش شنو قال لي المدير كولا؟ قال لي راس الهدوء بالسيف ما يتعصب. انا كون بلاصتو راه ماشي غنتعصب، انا راه ندير معاه شي حل، راه ما يمكنش. ولا انت ظرفكم ما دويتيش. انا قال لي والو، قال لي شنو هذيك فودني؟ قلت ليه طانكا normal، ولكن كون دار لي بحال اللي دار الفؤاد الله يسنوري انايا شنو انا كنطير في تخرج العينين. ولكن كيبان لي السي فؤاد خواف. دابا انت المكلخ العبيط كتقول لي باللي زعما انا خواف وما قدرتش نجاوب ولا شنو؟ لا خواف ولد خواف. خواف ولد شنو؟ خواف ولد خواف. ما عليكش، عندك الحق. انا با خواف. ها انا با خواف. خواف مال. صافي زكاو. دابا انا با خواف. مازال تتعاود. كنعاود فيها. صافي صافي. غير حيره. اخر مرة تبقى تقول با خواف. صافي صافي. اي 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 صافي. ايوا والله بقات فيك يا راس الهدهد. عاود قول باللي با خواف. فؤاد ما قريتوش اليوم؟ ما قريتوش؟ لا قرينا. ومالك مريض؟ لا ما مريتش. ايوا شنو شحال ديال الساعة؟ راه باقي الحال. المدير ديال الجديد ديال المدرسة جرى عليا. كيفاش جرى عليك؟ علاش؟ بغيتي تعرفي علاش؟ ها؟ بسبب الحسانه ديالي. واش السوق هو في الحسانه ولا في القراية؟ ماشي شغلوفك. هاد الهضرة اللي كتقولي ليا قوليها ليه، ونزيدك بسببو صدق دارت مع صاحبي وائل، حيتاش كيقول لي راسك بحال الهدهد. بحال الهدهد؟ اه. تبارك الله على مربي الاجيال. مزيان تبارك الله. صافي دابا ما دير في راسك والو، تكا ارتاح، انا غنحل هاد المشكل وغادي نتصل بيه. السيبه هادي والله الا السيبه. ادخل. السي المدير. استاذ رشيد مرحبا. كيف الحال؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. الصراحة جيت نشوفك السي المدير على قبل داك الاعلان اللي كنا درنا ديال التلاميذ باش يلتزموا. ماشي كلشي التزم، الدريه التزمات، ولكن هذاك اللي عنده داك الكويبه ديال اللي كتقولوا له هذاك ما بغاش يحسن. واحد الدريه الصباح جيني بجين قطع. كاينين هنا؟ كاينين. دخلوا. تفضل دخل اولدي دخل. زيد. ممتاز، مزيان بنتي. الوزراء اللباس ديالك مزيان، قدي شعرك. سيري دابا القسم ديالك باش تقراي. تفضل يا بنت. ايوا وانت ولدي؟ نعم أستاذ. انا قلت لي هذاك المرة باش نحيد على حساب الطانكو ونجي ندخل، انا حيدتها استاذ وجيت. ايوا هاد السروال اللي لابسو مقطع بحال هكذا، واش انت يا شمكار بوعار شنو؟ راه مؤسسة تعليمية هادي. لا استاذ هذا راه عادي، ماشي شي حاجة اللي ديرها السي ديرها. سير بدل هذاك السروال وديك الساعة جي تقرا. يلا سير تفضل. قلت لك تفضل ماشي قلت لك جلس. سعود. ايوا وانت؟ زيد. قلت لك زعما حيد هذيك الحسانه، قلت لك حيد هذاك العرف ديال الهدهد وديك الساعة جيت تقرا مرحبا بك. الهدهد هذه بالنسبة لي زعما شي حاجة اللي style زوين زعما. علاش استاذ؟ رشيد واش كتسمع؟ قال لك style. زيد وانا استاذ راه كتدخل لي في الحرية الشخصية ديالي، ما عرفتش علاش. ايوا احترم المدير ديالك. لا خليه خليه خليه. مزيان ولدي ملي هضرتي على الحرية الشخصية، مزيان مزيان، ولكن خاصك تعرف بان كاينه الحرية العامة، والحرية العامة كتسبق الحرية الشخصية. الحرية العامة في المؤسسة التعليمية هو الالتزام بالقوانين الداخلية ديال المؤسسة، وخاصة فيما يخص الشكل والهندام. سير حيد عليا داك الحسانه وديك الساعة جي تقرا. تفضل. سير القسم ديالك يلا. لا لا لا، غيمشي في حالته تيحيد هذيك الحسانه. حط نقطة استاذ، راه قالت لي ماما بلي غتعيط لك، ما عرفتش واش عيطت لك ولا لا. شوف تعيط لي ماما، كيعيط لي بابا، كيعيط لي اللي عيط، ما غتدخلش حتى تحيد هذيك الحسانه. يلا تفضل. واش نمشي للقسم ولا نمشي بحالي؟ لا لا غتمشي في حالك ولدي. مرة. نعم تفضل. سير سير. اخا استاذ. صدمة غير. استاذ جعفر، هاد التلميذ راه مجتهد وهو احسن ما كاين عندنا في هاد المدرسة هادي. الا كاين شي طريقه تهضر معاه باش من الدراري ما يلفروش ويمشيو لينا، حيت sinon غادي المدرسة ديالنا تاخذ واحد السمعة ماشي هي هذيك. استاذ رشيد الله يخليك، باقي ما كتعرفنيش واقيلا. انا راه مدوز 40 سنة في المجال ديال التعليم، وخرجت اجيال واجيال واجيال، ومن اهم حاجة باش يتخرجوا التلاميذ ويكونوا متفوقين هو انه خصو يلتزم بالقانون الداخلي ديال المؤسسة، خاصة الشكل والهندام. ما يمكنش لي انايا واحد متفوق زعما نعطيه انايا الاولوية على الاخرين، خصو يلتزم. سير شوف اش قال لك السي رشيد. واخا سي موالي. الو ماما. الو. عرفتي دابا انا يلا خرجت من عند المدير ودار لي واحد التباديله قدام الناس ما يمكنش، قال لي عاوتاني الهدهد، واش عيطتي ليه ولا لا؟ عاوتاني دخينا قال لك الهدهد، ولاني ما كيحشمش. شوف اولدي شوف، انا مع الخدمة والشغالات ما ساليتش. مع الشغال؟ ها واخا نقول لك واحد القضية ماما، انا اخر مرة غادي نحط رجلي في هذه المدرسة واخا، ونساي عليا شي حاجة سميتها القراية من اليوم. نخليك ماما غادي نقطع، باي. السلام استاذ. وعليكم السلام. كان مقضي ولا لا؟ تفضلي. ما جايش نتعرض، جاي نقول لك جوج كلمات. واش كنصيفطوا ولادنا عندكم تقريوهم لينا ونخلصوا عليهم زبالة الفلوس ولا كتردوهم؟ باش من حق هذا؟ اتهام خطير هذا مدام، ما نسمحلكش. ما فهمت والو انا، اش كتقولي؟ ما فهمتي والو اسيدي. انا ماما هذاك فؤاد علوش اللي قلتي لي راسك بحال الهدهد. فؤاد علوش هذاك التلميذ اللي جاي دار هذاك الحسانه. انا ما قلت ليه والو، قلت لي سير ودي حيد هذيك الحسانه وجي تقرا. اضافه الى ذلك الهدهد طائر انيق وجميل ومذكور حتى في القران، وانا راه كنعرف الحدود ديالي يا مدام. اسيدي حتى انا كنعرف الحدود ديالي، سمعتي ولا لا؟ باش مشيت تعقد لي انا ولدي وتضحك فيه صحابو، باش من حق انت باش كدير هادشي؟ شكون اللي عطاك بعدا انت عند الحق باش ديرة؟ لا خليني غادي نفهمك وغادي نوضح لك كل شيء. ما عندك ما تفهمني شي، انت ما بقات عندي معاك حتى شي فهمه. انا غادي نمشي دابا للنيابه عند الناس المسؤولين اللي عليك وعلى غيرك، سمعتي؟ وغادا نربيك. جري طوالك انت يا كاع. ياك جري طوالك. واخا سيدي، وانا غادي نربيك وغادي نوريك انا اش كنسوى. مزيان تبارك الله. ما نسمحلكش ما نسمحلكش. شوفي الله يخليك راه غادي نطردك. انا اللي طردني. صباح الخير، ياك ما كيحسن كنقرا عندك حتى انا، وانا غادي نربيك وغادي نوريك اش كنسوى. وها هي عارف فين من درتيها. لا لا مزيان مزيان، وها سيري ديري كي بغيتي. يلا تهديني انا تخلعيني. شوف السي رشيد، السي رشيد فين كنتي يا خويا؟ فين كنتي؟ فين كنتي؟ فين كنتي؟ فين كنتي يا سي رشيد؟ السي جعفر حاب الشوارب كنت في الجناح ديال العلوم، شنو واقع؟ واش ما شتيهاش شنو دارت؟ شنو السيدة متجمع ليا في المكتب ديالي ولات السيبه في هذه المؤسسة من تلاميذ الاولياء التلاميذ. السي جعفر عارف شوية نتهدم، اش من تلاميذ؟ شو كتهضر على ام فؤاد؟ اييه امو انا كنعرفها، مرا طيبة ولا عمرها دار يعني. ما كيفاش الله يعمرها دار وهي جالسة كتهدد عليا هنايا في المكتب ديالي؟ واش انا درت شي عيب؟ درت شي عيب؟ العيب والعار هي انني الا ما شجعتوش على الدراسة. انا مستعد نشجعو ونزيد نخليه يزيد القدام، ولكن قلت ليه سير حسن واجي. واش درت شي عيب؟ لا غير تهدم، غير شوية كل شيء يتحل. ما كاين ما تهدم. اسمح لي انت السي رشيد، اسمح لي. اسمح لي السي جعفر. الله يا كلثوم، 20 مكالمة لقيت في التليفون ديالي، والله الا تخلعت في الطريق تاع القصيدة. شنو هذا الموضوع اللي ما يستاهلش تسناي تنغدا؟ هذاك المدير الجديد اللي ولا في المدرسة ديال ولدي. مالو؟ ايوا لالا الدري مشى دار هذيك الكويبه، قال ليه والو سير حيدها. شفتو زوينة فؤاد الكويبه هيدا زوينة. ايوا انت قلتي زوينة، لا قال ليه ولا سير حيدها. وبقى لا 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 ماشي هادي، قال لي انت راسك داير بحال الهدهد، ضحك فيه كاع اصحابه، خلى الدري مضارب ليا مع اصحابه بالبونيه وتعقد وجا قال لك انا والو والله ما باقي نرجع نقرا. قلت له يا وليدي صافي الله يعطيك الستر، بقيت كنهدن فيه صافي دار بوجهي مشى رجع هو يطرد ليا الولد. باش من حق شكون هو؟ اش بغا يكون واقع في ملك الله؟ وانا ما سكتش ليه، مشيت ليه دخلت عليه حتى البيرو، قلت له جيت اللي كدير الولد ديالك وعقدتي وهذا، بدا عليا القانون القانون، حتى انا اللي غنوريك القانون، انا بنت القانون ونوريك وغادي نمشي لك عند المسؤولين ونوريك انا علاش قاده وشكون انايا. وانا سكت لي خليته داير والله ما قدر يجاوبني. مزيان تبارك الله كاينه السيبه. ديريها اختي راكي مجهده. ها بالمسيسه كلثوم، ها كلثوم ما بقيتيش صغيرة، ها ال tension ها السكر تكيسي، والدري في البكالوريا ما كتعرفيش شي تخلي الممنين يدوز، ياك لاباس. دابا كنهضر لك على المدير كتقولي ما بقيتيش صغيرة، جاب هاد الهضرة لهادي قال لك ما بقيتيش صغيرة. مزيان تبارك الله. انا شوف اختي انت خوافه ديما، خليني نقاد ونغادا نعرف اش غندير ليه. دابا غنوريك. ضريتيني في راسي غنمشي نديراتي. oui madame امر تعمل. فينك؟ وقلت لي قلب على شي اخبار سخونة كيف ما قلتي لي كنقلب عليها. وكاينه شي اخبار؟ والو مدام، القحط الخلا والقفا. ايوا دابا تكون عندي دابا، عرفتي شنو دابا؟ هي دابا. واخا مدام. شوف هادشي حد كيدق. هو الاول. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. تكتي ورا الباب. امر تعملها مدام، خف نزرب نستربكن. قلت لك قبل عباد الله ماشي انا. والله الا. والله الا الهبيل تصنت ليا. شوف غادي تخلي اي حاجة ما غتبعهاش ليا، تكون مضاربة يكون اللي بغى يكون، اللي بغى غتبع ليا واحد. فهمتي؟ فهمت. داك المدير الجديد ديال ولدي اللي في المدرسة. ديال المدرسة. غتمشي لباب المدرسة، انت ما كتعرفوش. لا. دابا غتولي تعرفو. سير تما وسول عليه. سول عليه. سمعتيني؟ سمعت. وملي غادي تسول عليه غيوريوه لك. يوريوه لك. غيقول لك راه هو. راه هو. وغيقول لك راه هو. مثلا. كتسمع؟ انا سمعت. حل معايا عقلك مزيان وعقل. معاك مدام. غادي تتبعو نتبعو. ملي يخرج من المدرسة، وغادي تشوفو فين كيمشي. فين كيمشي. مع من كيجلس. مع من كيجلس. اش كيدير. اش كيدير. اش كياكل. كياكل. سمعتيني؟ سمعتك. ولا دخل دارو تبعو. نتبعو. حتى لدارو. حتى لدارو. هكاك. وعاوتاني تبعو من دارو حتى للمدرسة ولا فين ما مشى. فين ما مشى. سمعتيني؟ سمعتك. هكاك. قلت واحد السؤال مدام. ايه. شكون هذا؟ قلتي لي ما عقلش. وانا علي خويا حتى غتزيد عليا. لا ما مغديش، ما مغديش. ما مغديش، راه تقول ماشي كتقلب على الغدا، 400 مجدها لك ديما، شد. سمعتيني؟ سمعتك. وغتبعو. تبعو. عندك تبع لي شي واحد اخر. امرت عمنا مدام. يلا وسير جلس في القهوة. لا والله لا جلست فيها، والله لا ما خلصوها، الله يعاوننا مدام. يلا الله يعاون. الو السي رشيد، مساء الخير. كي داير؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. ياك ما نعستي؟ لا لا لا، يلا لقيتيني كنطيب نعاسي بواحد الكتاب شيق، ياك لاباس؟ اسمح لي خصني نهضر معاك في واحد الموضوع. واش اخبارك شنو واقع في مواقع التواصل الاجتماعي؟ نعم. لا ما طلعتش، ما شفت والو، ما فهمتش شنو زعما. نايضه ضجه على داك التلميذ فؤاد علوش. واش حل فيسبوك ولا لا بعدا؟ لا. حل فيسبوك وشوف داكشي، وغدا نتلاقاو في مؤسسة ونهضروا في هذا الموضوع. واخا سي رشيد، انا غادي نشوف نطلع على هذا الامر وغدا نتشافوا ان شاء الله. يلا تصبح على خير. مدير ثانوية خاصة عين مؤخرا يطرد التلاميذ ويتنمر عليهم بسبب تسريحة الشعر. هذا راه مدير متهور ومتسلط، يجب محاسبته ومعاقبته. هكاك مدير له غير على شبابنا المستذئب. شكرا وكثر الله من أمثالك. شكرا. لا حول ولا قوة. تعليقات لا معنى لها. هادي راه مدرسة خصوصية كنخلصوا فيها فلوسنا ونديروا اللي بغينا. ايوا غدا نشوفوا هادشي. سخن ميمونة. اهلا. كي دايرتي؟ لاباس عليك؟ لاباس بنيتي الحمد لله ونشكروه. والمسامحة ياك ما باقا مقلقة؟ لا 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 لا، الله يا بنيتي الله، لا والو، المسامحة نصاب كل الناس كلها تطلب المسامحة من الناس اللي قلقوهم ولا تعداو عليهم. وهاتوما بهاد المناسبة يلا طلعوا معايا للدار تشربوا معايا كاس داتاي. والله ما تعذب راسك، حنا مزروبين عندنا ما يتقضى. الله يطول عمرك. يا مالكم يا هاد الشباب اليوم وليتو عم مزروبين بحال تقول ما عرفتش تابعكم. زيدي قدام، زيدي. ما انت والله تزيدي تطلعي تشربي كاس داتاي. ويلي يا زيدي تحسبي عليا في الدقايق، زيدي ويلي يا عمرك. زيدي يلا زيد. مرحبا بكم. زيدوا مالكم حشمانين؟ ويلي مرحبا. زيد زيد خويتي زيد. يدي بوي. الله يحفظك لا ميمونة. مرحبا يا مرحبا بلاله ليلى وليلى فاتين. خويتي مرحبا بكم ونهار كبير هذا اللي جيتو عندي. والله بلا فرحانة وما قاداني فرحه. سمحنا ما جبنا والو في يدينا. ويلي لا تقوليها شويلي، وانا اللي قلت لكم اجيو تدخلوا. لا عيب كاع. هاتي خوتي انا غنمشي نشوف لكم، نجيب لكم ما تشربوا. لا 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 والله ما تعذبي راسك، خليها غير معنا شوية. يا ويلي واش انا خايبة التعاويده. لا مرحبا فاتن. مرحبا مرحبا، ونهار كبير هذا. كلفتي راسك وصافي لا ميمونة؟ لا لا ما كلفت راسي بوالو. ويلي هذاك راه جعفر خويا، هو المدير ديال الثانوية الخاصة اللي هنا حدا الملعب ديال الكوا. ماما كي كيقرا فيها فؤاد. عندك خوك كيقرا تما؟ لا ماشي خويا، ولكن ولد خالتي بحال خويا. فؤاد ولد اختي كلثوم، اختي شقيقتي، وهي اللي بقات ليا من الفاميله. والله يخليكم لبعضياتكم، الله يخليكم لبعضياتكم ابنيتي. قولي لي فاتين، وانت فاش كتقراي دابا؟ انا قارية في lycée الزهور. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. عندك عاد البنية؟ هي اللي عندي، باباها مات في كسيده وخلاها لي صغيرة، انا باها انا امها. الله يا بنيتي الله، واش غنقول لك؟ الله يعاونك عليها، الله يعاونك عليها. وخدامه شتي شوية؟ انا خدامه في رمليه، السبيطار ديال الدولة. وعلى عظامه خدامه في السبيطار ديال الدولة، عرفتي راه مخيرة. وشحال كتشدي للشهر؟ داكشي اللي قسم الله لميمونه. اي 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 بصح عندك الحق. وكاريه ولا شاريه؟ والصراحة الميمونه حنا ما شاريين ما كاريين، حنا ساكنين في الدار د حماتي، مخلينا الدار نسكنوا فيها حتى فاتين تكبر ان شاء الله وتمشي تقرا برا وتشد البكالوريا ويحن الله. هكاك. ايه واش غنقول لكم؟ ويلي انا بقيت نتحتت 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 ونسيت غريبة ما جبت نجيبها لكم مع العصير. والله ما تكلفي راسك. ويلي وهادي هضره تقوليها، جيتي عندي دخلتي هنايا ما تاكلي ما تشربي ولا واه، حاطه لك على العصير بلا حلوة. انا جايبها. فاتين فاتين، ها غريبة. مرحبا. يبس. ماما عرفتي ديك خو ميمونة، خالة ميمونة؟ مالو عمك جعفر؟ اييه هو المدير اللي جرى على فؤاد. ويلي لا نار على مصادفة. شتي. والمهم انا خصني نمشي نصحح مع فؤاد واحد هذاك خص المال نمشي. كيف واخا بنتي عندك تعطل؟ انا تعرفوش. سلم على خالتك. فؤاد شوف شنو لقيت. بلاتي بلاتي فؤاد شوف، المدير ديالك يمكن باقي صغير. فاتن اش كتقولي؟ شنو؟ كتحكي معايا ولا عليا؟ لا هو كتحلفي بالله من الفوق. منين جبتي هاد التصويره؟ هاد الصباح كنا عندهم. وخديت التصويره. sûr بلي هو sûr. شو كي كان ياك ابو الشوارب، انت كنتي عايش حياتك وانا كتنكد عليا بالهدهد. OK اش كتشوف؟ شو هادي؟ شي حاجة طالعه في قناة ديال الارض تشوفها. شكون هو هذا؟ داك المدير ديالو. ويلي جعفر. جعفر دخلت عليك بالله. ياك اسيدي جعفر، انت في الشباب ديالك مطول كاع دوك السوالف، وانا ودي على الزغبه درتي لي شوها. وانا غنوريك حتى هنا اش غدير. انا صيفط الواتساب ديالي. يلا ماما اش كديري؟ دابا الحرب غادا تبدا. ماما اش كتحاولي ديري؟ ماشي سوقك. شدي الحبيبة ديالي خالتي ما خالتي ويا حبيبه خرجتي ليا، برافو عليك. ماما راه غنوليو فشي مشكل، هادشي اللي بغيتي انت ياك؟ شكرا ماما. ماما جعفر خويا، كاع ما دويت لك على جيراننا اللي ساكنين فوق منا، الله يعمرها دار. اش غنقول لكم، هذيك المراة غزاله، اش منك يا اداب واش منك يا صواب، ها هي مسكينه ميت لها الراجل في كسيده ومخلي لها بنت. راه هاد العام قالوا في البكالوريا ولا ما عرفت متى، قالت يلا غطلع ليها. مات في كسيده الله يرحمها مسكينه. اش ما تقول لي مات في كسيده ولا كسيده، وراه راجل قال لي مات في كسيده وخلى لها البنت. الله يعاونها عليها اختي. كنت تشوف المساكن اش داروا عليا، طلبوا مني المسامحة، يطلبوا مني المسامحة هي والبنت، تحشموني وانا نقول يا ويلي خلي راه الدراري كاع ما نديو عليهم او لا. الدراري الله يهديهم، فيهم الصداع وعزيز عليهم الفوضى وعديم المسؤولية. اي عميدين المسؤولية، ما انت تنطفروا ياك انت ملي كنتي صغير داير لنا الصداع بالموسيقى، الكاسيطه تحيدها وتزيد الاخرى والموسيقى طالعه في السما وفي الارض، ولا نسيتي؟ لا ما نسيتش، الله يسمح لنا منك اختي، والله الله يسمح لنا من حق الوالدة. الله يرحمها مسكينه. الله يرحمها مسكينه. جعفر خويا حيد هذا وخليني نهضر معاك. انت ثاني غتبقى بلا زواج. ها؟ ادوي، ماشي انت الاول ولا الاخر اللي طلق مرته وتفارق معاها. اوه اللي مرتك تزوجت وولدت والبنت راه غادا تزوج، وتبقى دير لي الاضراب على الزواج. اختي ميمونة، دابا انا تفارقت مع المراة هذه 30 عام. هي شدت الطريقة وانا شديت الطريقة، هي عايشه حياتها وانا عايش حياتي، ودابا انا تيكتب المكتب. ويلي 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 ويلي، انت معايا من كتهضر وانت شوف شعرك ولا كله بيض، moustache ك ولا بيض، وانت قلتيها 30 عام باش طلقتي المراة. اش كيسحب لك باقي صغير؟ وراك شرفتي يا بنادم، راك شرفتي. نقلب لك على شي بنت الناس اللي تكون بيها وتكون بك وتفاهم انت وياها. انا رانا ما غاداش نبقى لك هنا، رانا غادا عند بنتي نعيش معاها. اختي ميمونة، هذيك الكيكه اللي كتصاوبي بنينه، بغيت شي طريف عافاك. ويلي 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 ويلي، مالها اش كاين؟ والله يخليك بالخلا، رانا مخليه البوطه شاعله عليها. ويلي ويلي. انا اللي درتها لراسي. واخا فؤاد. واخا خير. سي ولدي لابساني. الحمد لله. لا خير. لا. ياك ما باقي ناعس؟ لا لا لا. تفضلي. الله يا ربي. جيتنا عندك نمشي معاك عندك المدير الجديد ديالكم، نتذاكروا معاه ونشوفوا شي حل لهذا المشكل اللي بينك وبينه. يلا وليدي. حتى انا ما بقيتش غادي نمشي لديك المدرسة ولا عند هذاك المدير، وزيدون راه مشات ماما عنده ونوضتها هي وياه ورجعت. امك معصبة مضربه غير مع جنابه. يلا وليدي، الدبلوماسية العنف ما كيوصلنا والو، ضروري نلقاو شي حل. خالتي ما كاين لا دبلوماسية لا حتى شي حاجة، ونزيدك واحد الحاجة، انا خديت قرار ما غاديش نرجع فيه. ديك المدرسة ما غاديش نبقى ندور بها، لا هي لا مديرها، شلاغمو كي الشطابه. والله لا فؤاد فيك غير المقايم. واخا ولدي على خاطرك، انا ما مزتش عليك باش ما كنرد عليك الخبر. صافي. وعندك خالتي، عندك ديري بحال ماما تنوضي انت ويا الصداع. واش انا مصديه في حمك؟ يلا بسلامه، خليتك الراحة ولدي. يلا bye bye. نعم لاله، اش حب الخاطر؟ انا خالت فؤاد علوش، الطالب اللي طردته من المؤسسة. فؤاد علوش؟ انا ما طردت حد. لا طردته يا سيدي. لا ما طردتوش، قلت ليه سير حسن شعرك ورجع. واستاذ انت داير راسك بواحد المراهق عاجبه التحسينه ديالو ومرتاح فيها، وزيدون اذا مشى حسن راه صحابو غيضحكوا عليه. دابا هو خايف يضحكوا عليه صحابو وما خايفش باش يضيع القراية ديالو. كيبان لي يا استاذ ما مراعيش الظروف النفسية د واحد المراهق، والمراهقه راه ماشي سهلة استاذ، ما متفقش معايا؟ بالعكس بالعكس، حنا كنراعيو الظروف النفسانيه ديال اي تلميذ من التلاميذ ديالنا وكندعموهم نفسيا. اما هاد التلميذ راه راسو قاصح، وكنظن كيعيش في الفشوش، ومو حتى هي زايدة فيه، ماشي جات حيحات عليا هنايا وبدات كتهددني في المكتب ديالي، وانتم زدتوا فيه، بديتو كتنشروا هذاك الشيء في وسائل التواصل الاجتماعي، وبديتو هلا هذا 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 المدير الدكتاتور، المدير الذي لا يرحم، المدير ما عرف شنو. ما يمكنش. انا استاذ ما درت والو، وزيدون هاد الهضرة زايدة ناقصه. وزيدون استاذ نفكرك بواحد الحاجة، حنا راه جيران. انتم جيراننا؟ جيران، وبالاماره ما عندكش واحد اختك ميمونة؟ وحنا ساكنين فوق منكم، دخلنا دارك انا وبنتي وكلينا طعامك وضيفتنا اختك ميمونة الله يعمر ليها الدار. هو خلي الماء منين يدوز. الله يا الاستاذ. ما شاء الله ما شاء الله. دابا انت بنتك هي اللي كانت مصدعنا بالموسيقى. ايوا من هذه الناحية ما كاين مشكل، الله يسامح الله يسامح. دابا بنتك مصدعنا بالموسيقى، ولد اختك راسو قاصح، اختك محيحه علينا، وانتم دايرين لينا حاله في وسائل التواصل الاجتماعي. يا واش غنقول؟ ما عندي ما نقول. اسمحي لي. oui سي جعفر. نعم سي رشيد. هذاك المقاول اللي شاد قاعة الرياض راه كيتسنى فينا باش نتلاقاو معاه. واخا نجي لعنده، نجي لعنده. غتسمحي لي يا استاذه، الكلام اللي عندي راني قلته لك. الدري غيمشي يحسن ويرجع لقرايته. هذا هو كلامك الاخري؟ اخر كلام. كيبان لي ضيعت وقتي وقتك. ايوا شكرا استاذ بزاف. ولاني جوره هادي. ويلي شتشي من جابو التصاور هادو؟ ياك ما اخترقوا لي الحساب ديالي، ولكن انا ما حدش تصاور في هاد ال profile. مدير الثانوية الذي طرد تلميذ بسبب تسريحة شعره، ها هو في أيام شبابه. حلال علينا حرام عليكم، ما هذا التناقض أيها المدير؟ مصدعنا بالاستلاب من الاستلاب، وهذا أش هذا المدير؟ المسألة بسيطة، خلي التلميذ يرجع لمدرسته ويمارس حريته كيف ما مارستيها انت في صغرك. واعر واعر بزاف، ليت الشباب يعود يوما. ميمونة! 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 نعم اخويا. زيدي اختي زيدي. انا خويا شويت. واش هاد الالبومات انت اللي جبتيهم؟ ايه جبتهم، كنت كنتفرج فيهم. واخا هذيك السيدة اللي جات عندك هي وبنتها ما صوروا حتى شي حاجة من هنا. اش غادي نصور اخويا؟ ياك لاباس؟ لاباس لاباس لاباس. الا بغينا نكونوا لاباس ماشي الناس اللي ما كنعرفوهمش ندخلوهم عندنا ونديروا فيهم الثقة، ما خصش تكون الثقة. وراه حتى اللي ما بقيتي كتثق حتى في شي حد، هادشي اللي خلاك بلا زواج حتى لدابا. تصبحي على خير. تصبح على خير. واضرب الفقد في راسك قبل ما يفوت فيك الفوت. انت استاذ بالصحة. شكرا. ياك لاباس؟ والو بس. قهوة مزيانة. مزيانة مزيانة شكرا. شتي شوية. وسبحان الله كتشبه لهذاك المدير ديال المدرسة. دابا راني يحنوا في الفيسبوك، قال لك جاب واحد المقص ديال هذاك الدزازة وقطع لواحد التلميذ راسو. ها؟ لا شعرو. واش انت ما عندك ما يدار؟ لا عندي ما يدار. ترى الدري اللي تقطع ليه الشعر ديالو وراه تصاب بمرض نفسي ولا مسطي. راه ليا با كيعرف المدير ديال وزير التعليم ومونا دار الجمعية ديال ما تقطعش لولدي راسي. ولا تمشي بالله. شريف سير قضي شغالاتك، هذاك راه كيشبه ليا ماشي انا. ما فهمتش علاش بنادم تينكر راسو. انا بغيت غير نعرف علاش بنادم ما كيدخلش سوق راسو. شريف ها قهوتك والله يعاونك. والله حتى هو كيقول ماشي هو. مدام السلام عليكم. وعليكم السلام. مش حشومه عليكم؟ ها؟ اختي ميمونة دارت فيكم الثقة ودخلتكم لداري، وانتو صورتوا التصويره ديالي اللي كاينه في الالبوم ونشرتوها في وسائل التواصل الاجتماعي باش ديروا لي التشهير. علاش؟ شنو درت؟ قلت للتلميذ يحيد هذيك الحسانه ويرجع للمؤسسه ديالو، وانا كرجل تعليم من الواجب ديالي انني نراقب هذه المسائل، الشكل وكذلك السلوكيات ديال التلميذ. استاذ اقسم بالله ما فراسي شي حاجة، انا عاد جبت الخبر. ديك النهاراتي تلاقت ناقتك ميمونة حدا الباب العمارة وحلفت حتى ندخلوا عندنا نشربوا كويس لاتاي. بنتي فاتي كانت معايا غفلتني، ضربت تصويرات الالبوم اللي كان عندك محطوط فوق الطابله وحطاتهم ودخلتها عطاهم لمو. صافي مشات نشرب داكشي، انا ما فراسي والو استاذ. راه من حقي نتابعكم بتهمه التشهير، ولكن انا ما غاديش نتبع هاد الرتاهات وهاد السخافات. بالحق الواحد هو اللي يدير الثقة ويدخل الجيران لدارو. شكرا. باش وصلنا التفاهات والتشهير؟ انا ما درت والو، واش ما بغيتيش تفهم؟ اختي هي اللي مسؤولة، اذا قضيت عليها مشي اضرب لها الطر، انا مالي. مزيان. السلام عليكم. تفضلي يا استاذه. الله يخليك وجد لي شهادة المغادرة ديال ولدي، ما بغيتوش يبقى عندكم هنا. شهادة المغادرة؟ علاش؟ واش حنايا ما بغيناش يبقى معنا؟ حنا قلنا ليه سير حسن راسك ورجع لعندنا، مرحبا بك. وزيادة على ذلك يا أستاذ، هذاك الشيء اللي درتيه في وسائل التواصل الاجتماعي ونشرتيه وضيعتيه كيتسمى تشهير، والتشهير راه كيعاقب عليه القانون. ايه حتى التنمر كيعاقب عليه القانون، لما في خباركش هادي. حنا ما تنمرناش على ولدك، وصفناه وصفتوه بالهدهد، والهدهد طائر انيق وجميل وراه قلناها لك، ولكن هادشي اللي درتي راه ما يمكنش. اسيدي يمكن ولا ما يمكنش، حتى الا ما عجبكش هادشي اسيدي انا غنديرها في القنوات العالمية، فهمتي؟ دابا غتعطيني المغادرة ولا لا؟ ولا غادي نوريك انا اش كنسوى. لا لا الله يهديك، علاش غادي نعطيك المغادرة؟ خلي ولدك يجي يقرا هنا، يمشي حسن ويرجع. اسيدي انا حره، ما بقيتش بغيتو يبقى عندكم هنا، انا باغا ندي ولدي لمؤسسة اخرى، ولا غادي نوريك المراة الحديدية علاش قاده. هادي راه ماشي المرأة الحديدية، هادي راه المرأة القصديرية. استاذ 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 بقي قلبك هنا، والله يرحم لك الوالدين. لا ما مساليش لاله، جيت غير نتغدى وغادي نرجع لخدمتي. والله ما نعطلك، والله ما نعطلك، تسمعني جوج كلمات باغا نقول لك. واخا لاله، اليوم راه جات عندي اختك حيحات عليا، ما خلات غير اللي تنسى، وانت يا الصباح راك شتي اش درتي. دابا هذا النهار ديال عائلة التلميذ فؤاد علوش. استاذ انا جيت نطلب غير المسامحة، وبنتي فاتن انا صبتها وغوت عليها على التبريج اللي دارت بلا ما نحس بها، انا ضربت التصاور وصورتهم بلا ما نشوفها. خصك تعرف بان فؤاد هو اللي ضايع في هادشي كامل، راه عنده الباك العام الاخراني وما خصوش منك الدروس ديالو. وعافاك تفهم الموضوع، اختي مسكينه ظريفة والله الا قلبها ابيض، غير ما فهمتيهاش وصافي. ظريفة وقلبها ابيض، غير هي امراة حديديه، ما شتيش دارت ليا، حيحات عليا في المدرسة، شوهاتني. ها وانتي وبنتك دخلتوا لداري، اختي دارت فيكم الثقة ودخلاتكم، وانا قلت بنتك صورت هذوك التصاور ديالي ولحتوهم في مواقع التواصل الاجتماعي. بنتي فاتن مراهقة وساعة ساعة كتغلب عليا، من نهار اللي مات باباها الله يرحمه، وانا باباها وانا ماما في نفس الوقت، كندير جهدي باش ما نخصها حتى شي حاجة. ها علاش انت ارملة؟ انا ارملة. فاتن كان عندي عامين mais رشيد دار كسيده الله يرحمه. الله اكبر، الله يرحمه. ماشي مشكل، انا غنلقى شي حل ان شاء الله. عافاك استاذ، حاول تكون متفهم ولقاو حل يرضي جميع الاطراف. فؤاد ضروري يرجع لقرايته. ذكريني بسميتك. انا سميتي ليلى. متشرفين. شوفي يا لاله، انا طلعت على الملف ديال التلميذ فؤاد علوش ولقيته بانه تلميذ مجتهد ومواظب. انا غادي نلقى واحد الحل، حل توافقي. وانا كنوعدك غنقول فؤاد ولد اختي يحسن ديك التحسينه. كن على خاطرك استاذ. تفضل. حنا جيران. بطبيعة الحال. الله يحفظك. واش انت هي فاتن؟ سلام. هي انا. انت هي اللي دخلت اختي ميمونة انت وماماك للدار، حليتي الالبوم وبديتي كتصوري في التصاوري وكتوزعي فيهم، ياك؟ انا؟ انت؟ حقا خديت التصويره، ولكن ماشي انا اللي نشرتها. وشكون؟ خالتي. كيفاش؟ دابا انا ديك التصويره خديتها وريتها لولد خالتي، جات هدات ليا تليفوني ونشراتها. اسمح لي والله ما كانش خصني ناخذ الصورة من الاول. الله يسامح. شكرا. فين غادا دابا؟ غدا الصويع. سير الله ينجحك. شكرا. امين. مساء الخير. مساء الخير استاذ. لاباس عليك؟ الحمد لله. راه يلاه تلاقيت مع بنتك. بنتي فاتن؟ اييه، اعتذرت مني وطلبت مني المسامحة وانا سمحت لها. الله يحفظك ونشيك استاذ. فين غادي ياك من نوصلك؟ لا شكرا، انا خارجه نتمشى شوية، عزيز عليا نعمل الرياضة ملي يكون عندي الوقت، وصح كنمشي la salle. ممتاز. عرفتي حنايا الضغط ديال العمل ما كيخليناش اننا نزاولوا بحال هاد الاشياء. والله يكون لكم في العون استاذ، ديك الكرافات قشاكم وال costume. استاذ زول الكرافات ولبس حوايج خفيفين وتريض لي مع راسك، وعلاش لا تقيد في شي la salle. فكرة ممتازة هذه. انت في مجال الصحة ياك؟ انا ممرضة. ممرضة. ما كرهتش شي استشارات صحية، لان كنت كنقلب على شي حد باش يعطيني استشارات صحية. واش ممكن نتلاقى معاك نشربوا شي حاجة تلاقى معايا وتستشر معايا؟ انا ما عمري ما درت. لا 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 لا، ما تفهمينيش غلط، مجرد استشاره صحية. واخا استاذ، علاش لا، مرحبا. واش كتعرفي مقهى الفنجان الذهبي؟ كنعرفوا هذاك اللي جا في الشارع اللي في الشوكة. اييه. واخا استاذ، علاش لا، نتلاقاو من هنا لساعتين. واخا استاذ، مرحبا، حنا جيران. شكرا. يلا خليتك الراحة. للقاء. الو، نيابة التعليم. مرحبا مرحبا. واخا دوزوا ليا. مرحبا استاذ. معك الاستاذ جعفر. نعم. قضية التلميذ فؤاد علوش. شوفوا استاذ، هذه القضية راه قضية اخلاقية، خاص احترام القوانين الداخلية ديال المؤسسة وديال التعليم عموما. الإندام والشكل حاجة مهمة، وانتم راكم عارفين هذا الشيء. جات عندي الام ديالو، جات عندكم، راتي الخالة ديالو جات عندي وتوسطات، ولكن انا غادي نلقى شي حل ان شاء الله. شكرا يا استاذ، تحياتي تحياتي. شكرا لله انك لبيتي الدعوة ديالتي. لا شكر الا على واجب، حنا جيران السي جعفر. انا حيت ربطت العنق. درتي بالنصيحة، والله الا ما زولتيها هكا رخفتي على راسك، جيتي حسن والله. ما سولتينيش الموضوع اللي كنتي باغي تشاور معايا فيه. هو في الحقيقة هذا الليلة انا زعما عرضت عليك هذه العراضه غير باش نقول لك راني كنحس واحد الاحساس غريب تجاهك، وزعما ما كرهتش نتعرف عليك اكثر. السي جعفر كنظن ما فهمتكش. العلاقة المشبوهة هذا ما عنديش معاهم، شكون واضحين من الاول. لا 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 لا، ما تفهمونيش غلط، انا قصدي شريف. ايوا اذا قصدك شريف علاش لا، نفكر ونقول لك. شكرا. نسيت، اش تشربي؟ تشرب انت؟ انا كنشرب مشروب مهدئ، لويزا. حتى انا لويزا بحلي. واخا. سمعوا. شو القنوات فين طلعوا، حنا فين هبطنا، ما بقى لا تفاعل لا والو، حتى التصويره اللي لحناها حتى حد ما داها فيها. ولكن دابا نعجبك فيها مدام هاد المرة. الا بغيتي تعجبني فيه صوب لي واحد الروبورتاج عليه وغيس ليه مزيان. صافي كوني هانيه مادام كاع اللي بغى يشوه هنا نشوهوه حنا الاولين. انت بديتي تعجبني دابا، هذيك الشوهه هي اللي بغيت، راه هذيك هي اللي كتطلع القنوات. حنا مالنا خويا، حتى حنا واحد المليون ولا جوج ديال المشاهدة مالنا ما نسالوهاش. وداك الشيء اللي كاين مدام. هكاك الله يعطيك. مدام. شنو؟ اويلي نعل الشيطان. لا. اشنو؟ نقول لك شي كويس ذاتي وشي غريبة لا كاينين. نوض نحبك بلا ما تفقسني تتا. اشي بطبوطه كاع. وانت ماك جاي المحلابه، نوض قاعد نوض. هذاك الملوي الشحمه اللي موالفه كتعطينا. راه مي مصيبة هذا مضروب بحال كرشو. نوض نحبك سير شوف شحال كيدق. اخت ديالك مدام نحليها. شكون واخد راحتك هذاك اختي؟ قول لها تدخل نوض تقعد انت خرج. والله الا. يلا والله يلا. سلام. سلام اختي. سلام. كي درتي؟ لاباس عليك؟ الحمد لي بوسه لله. عند التصوير. كي درتي؟ على خير، الصحة لاباس؟ الحمد لله وبخير الحمد لله. بقاش دافات سويد ناري اختي. نقول لك الجديد، غادي يصاوب لي واحد الروبورتاج على داك المدير ديال المدرسة واعر. ناري ناري يا كلثوم، كتبانوا ليا هكا مشادين بالمينوط غادي نعكاشه. مشيني اختي. اختي كاينه الحملة، الله يهديك ما بغيت قفة نهزها للحبس، الله يهديك انت اللي بقيتي ليا يا كلثوم، راك عزيز عليا. ناري تبقى تبع المسخوط الوالدين تيخرج عليك بالطول وبالعرض، وعندك دري في البكالوريا، ما كتفكر غير في راسك، انت انانية انت. يا اختي هادشي اللي كيجيبك. جاوبي هاد التليفون الصباح هو يزوي. معليش معليش من بعد نجاوب. وجاوبي ويلي. غير جيجي هادي مالكي. جيجي؟ جيجي اه. شكون هاد جيجي عاوتاني؟ جيجي خدامه معايا في الخدمة، يا لا تعرفي كلشي انت. ما سمعت جيجي. الو. الو ليلى. كي دايرة جيجي؟ لاباس عليك؟ جيجي شكرا على الدلع. انا جاية دابا. غريب. هو جيش كتسنى فيا في السبيطار، انا مسكينه مريضه. سمعتي؟ واخا عليك. احنا نشوفوا هاد جيجي، قول لها ما يكون باس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كي دايرة اختي ميمونة؟ مزيانه؟ لا بس نحمدوه ونشكروه، وانت كي تهزي وكري؟ لا الحمد لله بخير. الحمد لله. واش هادشي هادشي؟ هادو شي حويجات شريتهم باش نبقى نبدلها مرة مرة. بصح الله يعطيك الصحة. تبدل وتعاود. سير بدل حوايجك واجي تتغدى. لا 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 ما في ما نتغدى، انا غندخل لبيتي ونرتاح. خويا انا راه صافي، راه غادا قلبي غادي يتفرقع من جهتك بالخلعه. بالك اخويا على التبديله اللي تبدلتي، ها ما بقيتي تبرك معايا، ما تحتت معايا، ما تاكل معايا، ياك ما مريض؟ نمشيو لعند الطبيب قبل ما يفوت الفوت. انا ما مريض ما والو. عندك شي مشكل في الخدمة؟ لا ما عندي حتى مشكل. ايوا مالك علاش هاد التبديله كلها؟ باغي انا ندخل البيت نرتاح نتكا شي شوية. ايه بغيتي ترتاح، وسير اخويا ترتاح، سير اخويا. انا خليتك اختي. سير بصح. ايه انت من حقك ترتاح، ولكن انا لا، ما خصنيش نرتاح. الو ماما، كي بقيتي؟ لاباس عليك؟ بخير. اش كيعاود خالي جعفر؟ يا ودي رانا كنعيط لك على قبل داك خالك جعفر. مالو ماما ياك لاباس؟ ايوا خالك جعفر تبدل تبديله ما بقيتش كنعرفو. الو. الو. مساء الخير. كنعتذر انني معيط لك في وقت متاخر حيت قبيلة ما كملناش كلامنا. اسمح لي قبيلاتي ما قدرتش نكمل الهضرة معاك، اختي صمتتني وقفت حدايا ما قدرتش كاع ندوي حداها، كنا كنهضروا على مشكل فؤاد. ليلى انا راه ما معيطلكش على قبل المشكل ديال فؤاد، انا معيط لك حيت باغي نسمع صوتك قبل من الناس. دابا الصوت ديالي كيجيب الناس. واخا عليك اسيدي واخا. لا بالعكس بالعكس، صوتك كيعطيني الامل في الحياة. ايوا تصبح على خير السي جعفر. تصبحي على خير. في كل واحد لهزه انت اللي في حاليني نجي من المخ انت النور ديالي وليك شي وحده كنحس بحال داوي راني كنحلم بحالك بحال وحداني في دماغي نجي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا استاذ. مسالي. هاي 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 على الميدير مزيز وبغى يحلق على الحالة. انا ولدي الميدير اليوم غادي نتبعك بحال ظلك، فين ما درتي تلقاني حداك. يا بسم الله بسم الله. يا عمدرا أستاذ، كيف العادة بحال ذاك المرة ولا شي حسنة جديدة؟ لا، هاد المرة حسنة شبابية. ولكن يا أستاذ حسنة شبابية الثمن خاص يكون شبابي. كون هاني راه غادي نتهلا فيك. مالك اخويا محيد الدرسه ولا مالك؟ يا رسول الله، مالك اخويا درتي في راسك هاد الحالة؟ شو وقع لك؟ الشباب اختي ميمونة، الشباب. هي عارفاك شباب ديما، ولكن ال moustache عمرك ما قصتيه، حتى النقصان ما كتنقصش منه. هاويلي كررتيه، كان اكبر حاجة في ذاتك كلها هو ال moustache، ها اللي داير لك الهيبة ودير لك الشان والمرشان، كررتيه مرة. اش وقع لك؟ اختي ميمونة الله يهديك، الهيبة والهمه والشان راه خص الانسان يديرها لراسو، ماشي يديرها ليه الشنب ولا ال moustache. جعفر خويا. نعم. ما حسش براسك فيك شي دوخه، شي تجلويجه في عينيك، حسيتي براسك بعض الخطرات كتنسى، كتدخل وتخرج في الهضرة، يعني حس براسك شوية مريض؟ لا لا لا، كنحس براسي بصحة جيدة ونحمد الله ونشكره. وانت يا واش شوية لاباس؟ عرفتي شي زيد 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 تعشى، دايرة لك واحد مولاتي القصريه ديال باداز بالكروش تاكل عليها صباع يديك. ابدا ابدا اختي ابدا، من اليوم ما غنبقاش ناكل بحال هاد الماكلة. من اليوم غادي نبدا نتعشى بواحد شوية الفاكهة، وبنهار بعض السلطات شلاضه، فهمتي؟ غادي نتابع واحد الحمية، غادي ندير ريجيم، وغنبدا ندير الرياضة، ندخل واحد القاعة راه يلاه تسجلت فيها متعددة التخصصات، باش نبدا نطيح شوية. اش غطيح اخويا وتاكل لك طيح؟ اش غطيح وكدير لكرشك؟ ها واش تدير في فورمتك بحال السلوكي ديال الصيده، كرشك لاصقه في ظهرك، اش غتحيد؟ اش غتحيد؟ اختي الله يهديك، راه صدق الشاعر قد يقول: يا وردي مين يشتريك وللحبيب يهديك يا ورد. تصبحي على خير. لا هو اللي دار ليا داكشي ديال الافلام وسيري غني، عمرني ما سمعت خويا كيغني، ما يحملش الغنى في الدار، لا سطه والله تفرفر. ها يا ويلي واش غديري يا ميمونة يا خويتي؟ هدا فاطمة فكاكت الوحيد التليفون. فاطمة. الو ماما، كي دايرة الحبيبة؟ لاباس عليك؟ فاطمة عتقيني بوجهك، خالك راه فرفر، يا كنت تشوفيه ما بقاش تعرفيه، بدل لك اللباس، يا بدل التحسينه، يا ال moustache اللي كان داير لي الهيبة مشى. ما تقوليهاش يا ماما، ويلي واش خالي جاتو المراهقة المتاخرة؟ شوفي اعتبر لي انا خالي غير كيوجد للزواج. الله يا بنيتي الله، يوم الصاب يكون هادشي اللي قلتي دابا يكون صحيح. عاد جاي. انا سيدي جيت عندك غير الصباح باش ندير المغادرة ديال ولدي، وزيد بواحد القضية، انا ما غنمشيش من هنا تنديها في يدي. السلام عليكم، صباح الخير بعدا. لا صباح الخير، انت اللي جات معاك مقاد الحالة ومحسن وجهك وكتعيش لي الشباب ديالك، وولدي اللي اصلا شاب ما كيعيش الشباب ديالو وزيد طاردو من المدرسة. انا ما جريت على حتى شي حد، ما طردت شي حد. ولدك قلنا ليه سير حسن شعرك وجي رجع للمؤسسه ديالك. ولدك من التلاميذ النجباء اللي كيقراو مزيان وحنا خصنا نشجعوهم ونحمسوهم، ولكن علاش غادي تنقليه؟ علاش غادي تديه لمؤسسة اخرى؟ لا داعي انك ديري الانتقال. اسيدي داك النهار قلت لك انا واحد المرة كناخذ القرارات ديالي ما كنرجعش فيها. شي راجلي اللي هو كان راجلي ملي بغيت نطلقو وطلقته انايا راه ما تراجعتش في القرار ديالي، سمعتي ولا لا؟ لا لا، العود اللي غادي نهرسوه الاحسن اننا نتنيوه. وباز شحال كمونيين دابا، حتى شتي المواقع التواصل كيدافعوا عليا انا وولدي دابا عندو تا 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 شي بحال كنت بعدا كاع ما كنحملهم، سمعتي؟ كيتقلبوا بحال تاتا. ارجوك ما نسمحلكش، شوية ديال الثبات والعقلانيه. كيفاش دابا؟ انا دابا مرة ماشي عقلانية. لا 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 ماشي لا لا، قلتيها ليا انا مرة ماشي عقلانية. ما كنقصدهاش عليك. لا قصدتيها وعارفه اش كتقول، سمعتي؟ انا غادا نوريك، واللي ما عنده سيدو عنده لاله، وهذيك المغادرة ديال ولدي غناخذها وغنوريك المراة الحديدية علاش قاده. لا لا وصافي، جي عندي للمكتب غادي نعطيك هاد المغادرة. هاي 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 عاوتاني، والله ما عقلتك، تبدلتي 180 درجة. إيه لا ال look جديد. يا ولا اللي عملت بالنصيحة ديالك ولقيت كلامك عندك فيه الحق، أنا نسيت راسي. وانا راه تبدلتي عليا خويا، الحسانة واللباس وليتي كتبان شباب، وحتى ال moustache زولتيه طار. برافو عليك السي جعفر. أول مرة كنعرف المعنى ديال القصيدة ليت الشباب يعود يوما. لا السي جعفر. أنا ماشي السي، الله يخليك، أنا جعفر لا غير، حيد التكلفة. صافي اسمح لي يا جعفر، حرفية انت باقي في الشباب، يلا قلتي بسم الله. مالك؟ ما عرفتش، كنحس كاع الناس كيشوفوا فينا. خليهم يشوفوا، اللي بغى يشوف يشوف، حنا اصلا بعدنا في مكان عمومي وهاد البلاصة خاوية زعما مزيانه، خدي راحتك. اجي نشربوا شي حاجة ومن بعد ناكلوا. واخا فيا العطش نيت نشرب شي حاجة ومع ديك الساعات نتغدى. اليوم جينا نهضروا لكم على واحد الموضوع اللي حير الراي المغربي والعربي والدولي، وهو قضية التلميذ فؤاد علوش مع المدير الدكتاتور طاغية الذي يعود للعصر الحجري، أي أقولها بعظمة لساني، الدكتاتور. واش يحق لهذا السيد يطرد تلميذ مسكين مراهق شاب في مقتبل العمر، يلا كيشوف نور الدنيا ويكحلها ليه في عينيه؟ لا يعقل. سنكون له بالمرصاد إن شاء الله. متتبعين الكرام، كما عهدناكم دائما، نحن إلى جانب الحق، والساكت عن الحق شيطان أخرس. سيادنا غنتبعوا هذه القضية بدم ساخن وبكل المجهودات والتقنيات اللي عندنا نسخروها ان شاء الله باش ناتيوكم بكل جديد. وما تنساوش تفعلوا الجرس، تشتركوا وتبارطاجيو. راكم عزاز، عزيزكم ستربكان سعيد. هراء السخافات، انا ديكتاتور، انا متسلط. ولا دمع كيتخاصم. فهمتي؟ غنوريك شكون انا، غادي نوريك شكون انا. واخا سيدي، وانت كتخوت، مالك كتخوت؟ والو، غير بعد النص الله يهديهم، غير اللي هز التليفون كيبدا يصور به، قال لك انا صحافي، وكيبدا يدير شي قناة وكيبدا ينشر السخافات على اساس يدير المشاهدة زعما باش يدخل فلوس، ولكن انا عليهم بالمرصاد. كتجاوبش؟ العجب. الحمد لله، الله يحفظك ونجيك. كي داير بابا؟ مزيان الحمد لله. كيفاش؟ واش لقيتي الشاري الدار؟ وانا حماتي فين غنمشي؟ شهرين. واخا حماتي واخا، انا عيط لك في اقرب فرصة. خلينا نقلب على الكرا ولا نشوف ما ندير. الله يرحم لك الوالدين، شكرا. اش كتسميو لينا؟ ويلي يا ويلي، شنو هذا؟ اولي شي حد كيرمي بالحجر. شنو؟ جعفر، أنا على العلاقة ديالي مع فاتن بنية على الصراحة وعلى الصدق، كتعاود ليا كل شيء. حنا دايرين بحال الصحابات وما عندناش حس المشكل. مزيان مزيان نيت، هادشي اللي غادي يخليك انك تهضري معاها. وانا راه باغيك الحلال. حلال؟ فاجأتيني يا جعفر، ما كتشوفش بان تسرعنا في هادشي؟ في ايام قليله تولد هادشي ودابا عاوتاني الزواج. جعفر اش كتقول؟ واش مأكد؟ راتي انا تفاجأت اكثر منك. دابا نقدر نقول هذا الحب من اول نظره، coup de foudre كما كيقولوا بالفرنسي. واخا انا كبرت على هادشي وشرفت. لا ما كبرناش، من حقنا نعيشوا يومين العمر او لا. انا برزتني غير فؤاد. لا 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 لا، ما تقلقيش وما تبرزتيش من جهته. شوفي داك الشيء اللي وقع بينه وبين فؤاد غادي يلقى ليه حل. وانا مقلقاني حاجة اخرى. اما هي تخيطي بيتي انا وياك يا ويلي، هكا ردوا لنا البال. عمرهم من الناس ما شافوا عليا شي حاجة خايبة، ولينا غاديين جايين في القهاوي باش حشومه. ايوا تاتي غادا تديها للناس. وليتي مشهور في مواقع التواصل الاجتماعي. قولي مشوه، اش من مشهور؟ ديك السويحيت كاع ما يعقلك. وتحيدي la moustache ولا تخلي ولا تسبغي ولا ديري اللي درتي والله تيقلعوك، انا عارفه. داري جعفر. شنو؟ سويعيد صورنا وهرب. وخليه يصور، مالو شغلو هذا؟ هاي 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 هاي، ياك الغداره هادي يا اختي عزيزه عليا، وانا جاية نوريك نيت. اهلا اختي كلثوم. اهلا اختي كلثوم، تبارك الله عليك انتهازيه. طلقي مني. هادشي راه كيسمعوا داك. ما باغاش نجلس. لا رد عليك دوزيك. عيدي وندي مني. مالك اختي على هاد الغوات؟ اش كاين؟ مالك يا كلثوم مرونة العمارة؟ ياك لاباس اختي؟ انا اللي مرونة العمارة دابا. غايده لي راحتك مع السيد، ما على بالكش مع العدو ديالي انا وولدي. فراسك ما عرفكش اش كدوي اش كتقول اش كتقول، على ما كتهضري. انا نوريك، لا ما عرفتيش انا نعرفك. ساهله انت اختي، ديري راسك ما كتعرفيش. هاي بلاتي، ياك هادي انت؟ ها انت صوروك الناس تا وهي وصيفطوها ليا. وصلت بك الواقع كلتهم كتصوريني، ماشي حشومه ولا صيفطي الناس يصوروني؟ وشنو فيها؟ اش درت كاع؟ جلست في القهوة مع الراجل، ذاكرنا، وانسان ظريف ومخلق وكيحترمني. انت كيحترمك، انا راه ما احترمني لا انا لا ولدي. شتي اختي انت ما بقات معاك هضره، الحقيقة نوض نمشي في حالاتي. تسنى ما كاين لا ما غنمشي في حالي. سمعيني شنو نقول لك. اش بغيت تقولي؟ فكوا علينا هذا المشكل، ولدك يرجع يقرا وديك التحسينه يزولها وصافي، بعدونا من المشاكل. ياك ولدي حسن، وهو علاش ما قلتيش ليه علاش حسنتي ال moustache؟ هو علاش الشباب ديالو، ولدي لا. اختي الله يعاونو عاون. اجي تلقي مني والله هذا النهار نهارك. سمعيني باقا ما قلتلكش كاع اللي مهم. اشنو؟ انا وجعفر. مال جعفر؟ اشنو؟ انا وجعفر وكان غنتزوجوا. ويلي حيت غادي مني. ماشي كلتو. يلاه اللي جاي عندك. راه باقا ما حكيت شنو بعتي مني انا الحمباك. شوف فؤاد، انا في راس الموضوع، ماما كتخبي عليا والو. واخا لاله دابا انت ملي ماماك ما كتخبي عليك والو، شنو بان لك في هادشي؟ انا بغيت لماما غير خير، من نشوف بابا الله يرحمه هي اللي رباتني بوحدها وهي اللي تكرفسات على قبلي. انا اللي ما بغاش يتفهم ليا، عوض ماماك ما تجي من ولد اختها اللي هو انا، تجي من المدير. فؤاد ما تكونش اناني، وعندك مدرسه ديالتك، عندك صحابك، عندك اساتذة اللي كتبغي، صافي شد الارض. افاتين انا اللي ما بغاش يتسرط ليا وهو كيقول لي الهدهد، وقدام من؟ قدام صحابي. فؤاد ما قالش لك انت الهدهد، قال لك التحسينه ديالتك هي الهدهد. واخا دابا حتى الا بغيت نرجع راك عارفه ماما راسها قاصح، وهي اللي ما بغاتنيش نرجع للمدرسة، وانت كتعرفي مزيان انه خالتك ما كتبغيش تغلب. وراه اولا ديك خالتي راه كتحسب دغيا، كتقلق دغيا. ثانيا ما كاينش واحد الحرب بينها والمدير، كتعرف هذا الشيء. اصلا هذا الموضوع ما عندولاش. واخا دابا نقدروا نوضوا نمشيو. يلا. اختي ميمونة مشيك لاباس، مالك؟ قلبت عليك في الدار ما لقيتكش، قلت ما نلقاك غير في السطح. اش باغي؟ بغيت نتكلم معاك. تكلم، اش كتسنى؟ بغيت ما نقول لك شي هضره ودويره. شوف شحال تابعني، خصني ننشرو. بغيت نتزوج. ها؟ نتزوج. عاود اش قلت؟ بغيت نتزوج. غتزوج؟ غنتزوج قريب. يا ربي على فرحه. ولقيت المراة اللي غتاخذها؟ لقيتها ومناسباني وعجباني نيت. يا ربي حمدتك وشكرتك يا سيدي ربي. ما عرفتش اش غندير، واش نتزغرت ولا نغوت ولا نشطح ولا نقز ولا اش ندير؟ قول لي اش ندير. هادشي كامل ديريه. شوفي اهم حاجة عيطي لفاطمة بنتك، راه بحال بنتي، باش تحضر وتمشي تخطب معانا. وقول لي شكون هي؟ كتسكن راه لي كاين على الهواش من كتسكن فين كتسكن؟ هذاك هي كتسكن فوق منا، جارتنا اللي فوق منا. فوق منا حنا؟ ليلى. اي ليلى. ليلى اللي عندها ديك بنتها فاتين. ليلى اللي عندها بنتها سميتها فاتين. ليلى اللي دارت لنا ديك الشوهه ديال داك الصداع في نصاصه الليل. وصافي، والبنت باقا صغيرة، زادت شوية في الموسيقى واعتذرت ماماها، وانت ما خليتي ما درتي ليهم، صافي المهم فات داكشي. وكيفاش درتو ليها جوج سيمانات ولا ما عرفت ساعتين تلاقيتو صافي قلتو نتزوجوا هكاك وصافي اتفقتوا بيناتكم؟ ميمون الله يهديك، انتيا ياك راجلك تلاقى معاك عا في القرويله ديال السوق، الغد ليه جا خاطبك وتزوج بيك داك. الله يكمل بخير، الله يكمل بخير. هكذاك نبغيك اختي. يلا خليتك. ليلى ليلى ويلي على ليلى، ويلي على ليلى، يقطع ليلتك من الدنيا يا خويا. ما هي ويلي وفرحان غنتزوج، وشكون جايب ليا مرا بنتها فرحان تقول شاري ليا كسيبه ديال النعجه بنتها. الو ماما. الو فاطمة، كي دايرة حبيبه؟ لاباس عليك؟ اش غنعاود لك بنيتي، غتسكتي مصيبة وطاحت على راس ميمتك. ياك خالك بغى يتزوج وجايب وحده بنتها في ال lycée هاد العام. هي انا امي شهر الهضرة كنسمع. كيف كتسمعي؟ كوني هانيه ماما، انا غادي نجمع التصاور ديال صحاباتي كاملين وغادي نجيبهم له ويختار اللي بغا. تاش من عيالات؟ حتى انا تنقول لك جايب مرا بنتها وانت تقول لي العيالات. شوفي ليه دريات صغارات. الراجل راه ما كيتعبش، راه واخا يكون شارف يجيب هاد الدريه عندها 25 عام. كوني هانيه ماما، غادي نجيبهم صغارات وزوينات، نضربوا الحديد ما حدو سخون. كندور شحال من خطره وانا نشوف ونعاود تلفت بيناتهم، شكون غنخطاها؟ ويلي يا ماما، لا تلفتي انت خالي اش غادي يقول؟ وي شوفي هادي يا ماما، انا اللي حمقات. لا لا لا، هادي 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 هادي، شوفي الزيادة. ويلي ويلي ويلي، شتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا خالي. فاطمة لاباس بخير؟ لاباس خالي، الله يخطيك. مرحبا بك، الدار دارك. شكرا. كي داير راجلك البشير، وليداتك، بنياتك؟ كلشي مزيان هاد الساعة. الحمد لله. انا بغيت هي ماما تبقى لي على خاطرها في هاد الساعة هادي. لا لا لا، ماماك بخير. مالها؟ الحمد لله بخير. وخالي وقيلا انت اللي ماشي بخير. بالعكس انا بخير. الاناقة والرشاقه كي جيتك. والله خالي حتى تفوقستي، وقلتها لماما، قلت لها خالي منين حيد ال moustache وبدل هاد الحوايج وال style ديالو ولا beau gosse، ما عندي ما نسالك. يا بنيتي، يا فاطمة بنيتي، انت واحد اللي غياخذ مرا بنتها عروده تبارك الله في ال lycée، ها غادي يكون بخير؟ ادوي. شنو فيها مرا ارملة وعندها بنت وبغات تتزوج، واش فيها شي عيب؟ حرام؟ ما عيب ما حرام، احنا ما عجبناش. خالي لا ما خالي بنتها في ال lycée ماشي حتى لهاد الدرجة. خالي خالي واش تقطعوا زعما العيالات حتى لهاد الدرجة؟ واش حرام؟ واش حرام؟ وما حرامش، ما حرامش، ولكن انت ما شيطش. انت راه ماشي شوية، ماشي قليل، راك تبارك الله مدير في الثانوي والطوله والزين والقلب. هذا شوف بلاتي، هذه ديال الزين عندك كاينه، والطوله والجريده. ملي انت عارف راسك فيك هادشي كلشي الزوين، علاش اخويا غتزوج بوحده بنتها قربوا يجيبوا فيها الخطاب؟ ها ماما ماك سكتي. نوريها ماما تصاور. اري لي التصاور. اري ها انت شد. انت خالي جبت لك الزين والفن، الزين غزالين تبارك الله، اختار لي اللي بغيتي. يا متع عويناتك، شوف الزين والصغر. انا متاكدة غادي يعجبوك. شوف لي هادي، شوف اخالي هادي السالف تبارك الله. شدي لي تصاورك، شدي لي تصاورك وجمعيهم وخلي بنات الناس في التقار. يلا. انا المهم السيدة اللي باغي نتزوج بها راه لقيتها، تكون مطلقه ولا تكون ارملة هادشي ما كيهمش، المهم هي قبلت عليا وانا واخا انا كبر منها في العمر. ويلي ويلي لا كبر منها في العمر، انت واش باغي تسطيني ولا مالك؟ كيفاش كبر منها في العمر؟ حتى الراجل راه ما كيعيبوش عمرو، كيعيبو جيبو. ميمونة فاطمة، الكلام الاخر ديالي راني قلته، السيدة اللي مناسباني في الزواج راني لقيتها. قابله عليا وانا قابل عليها، وانا هاد السيمانة غادي نمشي نخطبها. بغيتي تجيو معايا مرحبا بكم، ما بغيتيش تجيو لكم واسع النظر. السلام عليكم. قلت لك معكس. الو ليلى. سي جعفر لاباس عليك؟ الحمد لله. واش خرجتي من الخدمة ولا مازال؟ لقيتيني يلا خرجت. ممتاز. ممكن نتلاقى معاك من هنا لواحد الساعة في الكورنيش؟ قولي لي يا ليلى، قلتي لاختك كلثوم بان غادي نجي نخطبك؟ علاه هي خلاتني نقول شي كلمة؟ غير سمعت سميتك وهي بدات تغوت بحال اللي ضربها الضو. المهم الورقة ديال المغادرة ديال ولدها راني موجدها، ولكن انا كيبان لي من الاحسن يبقى في المؤسسة ديالو، راه عنده الباك. جعفر، هاد العلاقة بينك وبين اختي راه ما عجبانيش، خصوصا اذا تزوجنا زعما توليو نسايب، تولي فيما تلاقاو شد لي قطع لك، شنو هادشي؟ الله يهديك، واش انا هي السبب؟ راه السبب هي ديك الحسنة اللي دار فؤاد ولد اختك ديال الهدهد. جعفر، واياك تقول حداها راس ولدها بحال الهدهد، هذيك اختي وانا عارفه راه تشوهك. واخا لا. شوفي، على قبلك انتيا انا غنمشي عند هاد العشية ونعتذر منها زعما ونتصالحوا، وتا الدري راه نلقاو ليه شي حل، صافي؟ ان شاء الله. وحاجه اخرى. اما هي بنتي فاتين انا مسؤول عليها وما عندها حتى شي حد من غيري، يعني اذا تزوجنا راح تسكن معنا، ياك جعفر؟ الله يهديك يا ليلى، راه بنتك فاتن هي بنتي، انت مسؤولة عليها وانا غنكون مسؤول عليك وعليها. الله يحفظك وينجيك. بنتي فاتن معجبه بك، كتقول لي عمو جعفر معقول، ومسكينه كتقول لي فؤاد خصو يرجع لقرايته ويزول ديك التحسينه، حتى ما عجبهاش هاد الوضعية. الله يهديهم، الله يهديهم كلهم. بنتك فاتن بعدا بعقلها، وعلى الله بعدا اختك كلثوم حتى هي تكون بعقلها فاش غنمشي نشوف هاد العشية. اجي لهنا، ها حصلتي طحتي بين يديا، ها واش ما عندك شغل؟ استاذ انا راه صحافي وكندير خدمتي، هادشي اللي كندير انايا. صحافي؟ انت صحافي، انت خرماز، انت الصحافة منك براء. والله الا قال لك استاذ الله يهديك. يعني متابعني غير انا ياك؟ شوف انا غادي نربيك. وشوف والله ما تحيد يديك استاذي، تنقول على النقابة ديالنا وصيفطوك للحبس. حتى الحبس؟ انا راه غنمشي للحبس على قبلك، ولكن حتى نربيك. وهذيك اللي مصيفطاك رانا غادي عندها دابا. راه يدك، راه يدك، قلبها قلبها. ها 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 انطلق دابا. ها انطلق. صافي نمشي بحالي. وين تمشي في حالك؟ ما غادي في حالك حتى نسلخك. لا خويا لا، سير في حالك، راه كنضحك انا وياك. الو الو مدام سعيد، مالك ما عجبتينيش من صوتك؟ لا والو، راه المدير راه جاي عندك للدار، راه شدني دابا هو يسلخني وقال لك غادي يجي عندك حتى انت خلع عشتك. ياك مزيان تبارك الله، ايوا خليه يجي نشوف واش غادي يطرا، كاينه السيبه. والله الا وقول لي هادشي متوقع. تسلخني دابا راه غادي يكون وصل عندك الباب. صبر شي واحد كيدق وقيله هو. شوف قطع باش ما كان غنجاوبك نقول لك شنو طرا. صافي يلا سير الله يعاونك. هاجم عليا وعباد الله وعتقوني وعتقوني، كتسلطني كتسلخني، هاي سلختيني يا عباد الله، تكرفص لي على السيد اللي خدام معايا، جاي تكرفص عليا. هاي هاي طلق لي من يدي الويدي عليا، طلق مني طلق مني، شرق عليا شرق عليا ياك الخدام. ها وينتي شنو وريك المرأة الحديثة علاش كحطة اليوم غيفرق بيني وبينك البوليس. واك واك عباد الله عتقوني، هاي هاي كتشرفق، هاي ولد عمي طلق مني طلق مني طلق مني، غتشلخ شوية وعباد الله شرق عليا. صافي قطع قطع. ماما ماما. نعم فاتي، شنو كاين؟ شتو جعفر البوليس. اويلي هجم على خالتي. شكون قال لك؟ فؤاد في التليفون. استغفر الله يا ويلي. ما كتجاوبش كلثوم. واحد استغفر الله. عاد نمشي نعمل الجلابه ديالي. ويلي استغفر الله شنو هذا؟ بغيت غير نعرف واش انا اللي اختك ولا هو؟ شتو كدافعي عليه؟ انا ما كنفضلو عليك، ما كندافع عليه، انت هي اللي اختي. انا بغيت غير نخيط خيط ابيض ونحل المشكل اللي بينك وبينه. ولدك كنحماق عليه في حفاتين وحسيس عليا. جيتي تحلي المشكل، جيتي تدبري على راجل الواحد هو اللي استغل الفرصة. ياك كلثوم ياك، انا كنستغل الفرصة، ماشي حشومه عليك. اولا انت حيت ميسرة وعندك الفلوس صحاب لك حتى انا. بسك عليا سيدي ربي والحمد لله. ياك ما كيحسب لك نعست وفقت لقيت هادشي قدامي. نسيت ملي كنت كنضرب التماره بالليل وبالنهار. ايوا اختي كنت كنقولها دائما، كنقول كتحسديني وكتغيري مني، واليوم تاكدت. كنحسدك وكنغير منك. الله يرحم الوالدين كلثوم، شكرا. سمعيني مزيان، هاد السيد جا في طريقي وانا كبيرة وهجاله وعندي بنت وما عنديش باش نربيها وما عنديش الفرصة من يديا. كتسمعيني؟ انت بالانانية ديالك باغا تصيفط الراجل للحبس وما سوقكش. حرام هادشي اللي كديري، حرام. كيفاش حرام عليا؟ واش انا مشيت هجمت عليه ولا هو اللي جا هجم عليا؟ انا دافعت على راسي، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة. كلثوم راه تشاور معايا وجا عندك للدار باش يطلب منك السماحة وتلقاو حل المشاكل ديالكم، وبغى يخطبني، بغى يطلب يدي منك. ما فهمتيش الموضوع. وانا باش عرفت هادشي؟ راه داك المسطر اللي معايا اللي كيجيب لي اخبار للقناة هو اللي قال لي راه تلاقى مع الاستاذ وصلخو تكرفص عليه، وقال لي ردي بالك راه جيت انت غادي تتكرفص عليك ويضربك، وخفت دافعت على راسي. اش بغيتيني ندير؟ شوفي فيا زعما انت كتخافي تدافعي على راسك. ياك العيشوريه تبقوش كنعرفك، غتكون عطيتي له سلخه ربانية. ياك عيشوريه، نسيتي ملي كنا صغار شكون اللي كان كيدافع عليك؟ كان كيبغيو يسلخوك البنات، ياك انا دابا وليت عيشوريه. كنت كنشدهم انا من اليدين وكنضرب ليهم سلخه. تعقلي على السعيدة من تفتي لها شعرها خليتيها تزغبه. شكون دابا اللي عيشوريه، انا ولا انت؟ لا وي كلثوم. نعم سيدي انا. بعد نمشي بلا بوسك البيب ديالي، ما صافي انا اختك. يا اختي شحال كتقطعوا في القلب. دابا جرتوا القضية ديالكم. ايوا سيدي انا كنطلب السماحة من السي جعفر على سوء التفاهم اللي وقع بيني وبينه. وحتى انا كنعتذر منك لاله كلثوم. اشنو كنتي سعادة العميد؟ اللي بان ليا وغديروا واحد التنازل بيناتكم، شي الكريزيو وتجيبوه ليا باش نديروه في المحضر ونصيفطوا الضابطه القضائية. واخا وما تنساوش تحضروا ليا. مرحبا. مرحبا بك يا سعادة العميد، ومرحبا حتى بالضابط اللي معك. يلا تفضلوا سيدي. مرحبا. تفضل لاله كلثوم. جعفر. نعم. بغيتك تسامحني. ما تقوليش هاد الهضرة ليلى. والله الا وجهي من تحت الصباط بسبابي تبهدلتي وتضربتي دخلتي الكوميساريه وشوية ما تدخل الحبس. انت ماشي ملزم تكمل معايا، دبر على شي مرة واحدة اخرى. ما تقوليش بحال هاد الهضرة، راني بزاف باش لقيتك، وانت اللي خاصك تسمحي ليا. خاصمتك مع اختك ودرت لك مشاكل معاها. انا اختي كلثوم تصالحنا. تصالحنا بالكوميساريه. انا اختي دايرين كي الدراير من صغرنا وحنا ندابزو ونتصالحو. بحق مسكينه ما كتفوتنيش، ديما لقيتها في كتافي. mais مات راجلي هي اللي هزتني والله. لا واخا هكذاك، اختك كلثوم مرا طيبة. المهم امتى نجيو نخطبو؟ باغي تلصق. ضروري. واش غنقول لك؟ امتى ما قال لك راسك؟ شوفي وياك اختي ميمونة تسيق الاخبار لهذا الشيء اللي طرا. اختك ميمونة عيشوريه، انا حمقى وكثار من اختك كلثوم. يلا نوصلك. يلا. الو. ليلى، انا واحد شوية نكون عندكم ان شاء الله. خليتك راحة، الى الملتقى. ميمونة، فاطمة، اخويا. راه حنا تعطلنا على الناس. بشوية. طالون. حتى فاطمة اللي وزت عليا قالت لي والو امي لمسي ال talon يدير قلده شوية، رانا خايفة عاد طيحني قدام الناس ونصدق حشمانه. لا لا ما تخافيش. ما تخافيش ماما. وردوا لي بارك فيكم. والله اخويا اش غنقول لك، حق مولانا انا راه فرحانة وغنطير بالفرحه. يا ربي تكمل عليكم. يا ربي يا ربي يا امين. يا ويلي شوفي مزيان الطويلات. بوقصة ماما، شوفي لك شوية الضحيكه والحشمه. والله خالي حتى اختاريتي مرا هي وبنتها غزالين، ما عندي ما نسالك. ياك ما بقاتش دابا امراة عندها بنتها في ال lycée. وديك الساعة خالي ما كناش عارفينها، يلا عرفناها. ايوا دابا عرفتي، ما تزربيش، ما خصكش تزربي. ايوا صافي صافي، اش غنطلع عليك نتحدثوا هنا، نخليو الناس كيتسناو فينا. زيد يلا نكملوا. يلا زيد. لا واللي نسيتيني، فين كل المشموم والحلوى واللي وصيتك عليهم؟ كلشي في الطوموبيل. ها يلا تلقاو يلا يلا كملوا في الطريق، يلا ما تعطلوش على الناس. قول لي يا خويا جعفر، ما عندهمش شي راجل اللي غنخطبوها من عندهم؟ عندهم فؤاد. الله راه رواج، راه تكلي على الله. وليدي فؤاد، حتى جايين طالبين راغبين في بنتكم ليلى لولدنا جعفر. لا لا ما غاديش نلقاو احسن منكم، و زيدون الاستاذ جعفر راه المدير ديالي و معزتو راه على داغي الله. الله يكمل بخير. اللهم امين. قرا الفاتحة استاذ؟ ايه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. دخل بالقانون جاب معاه الميزان، شاف style غريب قال هادشي ماشي مقبول. كلمة قدام الناس جرح خلاها جرح في فيسبوك ولا تحديث الناس. يا تحسينا شعلتي العافية في ال social media، 14 صديق قبل ولات حكاية فضيحة، حكاية وصلت بعيد في العالم ترقي والقلب في مواقع التواصل نايضة، والناس زايدين في تعاليق، ناس تزيد اللقطة تبدل الحقايق، والموجة كبرت بزاف ما بقات حندرو عوائق. يا تحسينا شعلتي العافية في ال social media، مبقاش صغير كبر ولات حكاية فضيحة، لكن الوقت يدور والرياح كتغير، الحالي كانوا ضد التغيير، بدلوا الشكل والمقال. ما نحكم بسرعة، كلشي فينا تبدل، حتى اللي فضل البارح اليوم عليه يتخلل. يا تحسينا درت الحالة في ثواني، الماضي تبدل فومبا والمستقبل بان في المعاني، الماضي تبدل فومبا والمستقبل بان في المعاني.